السلام عليكم. هلا نكمل حكينا في ال pulmonary examination. خلصنا احنا من الانسبكشن، حكينا في الانسبكشن. بنخش على المريض طبعا بعد ما نعرف عن حالنا وناخد البرايفسي wash our hands. بنشور اللي هو البوزيشن الكويس تاع المريض، وطبعا بيكون هو الاكزامينر بيحكي لنا او بيكون مكتوب في الورقة تبعتنا انه اعمل لي local chest exam. local chest exam بيبدأ بالانسبكشن. الانسبكشن حيكون عندي اللي هو حاطلع على الجنرال اللي هو لوك تبعته، تمام، اوصفه اللي هو ABCDE. بعديها بنخش في ايش في التشيست اكزام والساينز اللي بشوفها في السبيسيفيك للريسبيراتوري. ف حكينا عنها هذه الشغلات كلها. يمكن نضل شغلة واحدة اللي هو السيمتريكال موفمنت تبعت اللي هو التشيست على الرايت وعلى الليفت. هذه نسينا نحكي عنها. يعني هلا على لو كانت نورمال انه يكون سيمتريكال، تمام، لكن متى حيكون عندي ريتراكشن، تمام، على جهة واحدة. مثلا لما يكون في عندي مثلا فايبروزيز او كولابس او عامل عملية لوبكتومي او نومكتومي قبل هيك المريض، حيكون عندي ريتراكشن على جهة واحدة. حيكون عندي بالجينج لما يكون عندي نوموثوراكس، هيموثوراكس او ماس على جهة معينة. حكينا ايضا على التايبس اوف بريذنج، على البريفرال ساينز اللي بنشوفها سواء في الهاندز او في الفيس. حكينا على السيانوسيس، ورح نرجع نحكي على السيانوسيس بتوضيح اكتر لانه في شوية شغلات عملنا عليها سكيب احنا على اساس نخليها لمحاضرة خاصة هيك بالسيانوسيس، تمام. التايب اوف بريذنج، ثوراكو ابدومينال او ابدومينو ثوراسيك. طبعا قبل هذا كله ما ننساش نوصف السكن، نحكي اللي هو على السكارز، اذا في سكارز، اذا في pulsations visible، اذا الهير distribution normal ولا abnormal، اذا في pigmentations معينة زي السبايدر نيفاي تاعت الليفر، او الكامبل دي مورجاني سبوتس، او الانجيوما او يعني شغلات هيك بنمنشنها على السريع. في معظم الوقت بتكون نورمال او اللي هو مش موجودة. هلأ نيجي لجزئية البالبيشن في عنا جنرال بالبيشن هيك بس انه للكونفيدنس، لفي اذا في تندرنس في مكان معين. طبعا قبل ما امسك المريض لازم استأذنه، لازم اسأله اذا في مكان بيوجعك. بعد كده السبيسيفيك بالبيشن تبع اللي هو التشيست بركز على التريكيا وعلى الكاردياك ابيكس وعلى السيمتري تبعت التشيست اكسبانشن والتكتايل فريمتس. يعني عندي 4 نقاط نتناقش فيهم على السريع. هلا التريكيا بدي اشوف فيها اذا في ديفيشن على اليمين او على الشمال. طبعا التريكيا هي سنترال ان بوزيشن لانه بيحكي لك انه هي سلايتلي للرايت، فلما بدي احكي سنتر او سنترلايزد بنفعش، بتبطل هي نورمالي تكون شويه فيها شيفت، فبنحكي سنترال ان بوزيشن، تمام. طبعا في طريقتين لفحص التريكيا اكيد اخذتوهم وانتم في المستشفى، اللي هو يا اما باصبع واحد بحطه في منطقه اللي هو فوق الاسترنم، يعني في النوتش اللي عندي، تمام، وبخش على يمين التريكيا وعلى شمال التريكيا. اذا اصبعي دخل على اليمين وعلى اليسار بتكون الامور تمام. او في طريقه ال3 اصابع بحط اللي هو عنا اللي هو عنا احنا ايش، السبابه والوسطى والبنصر، تمام. بستخدم اللي هو السبابه والبنصر بثبتهم على اللي هو الميديال اند تبعت الكلافيكل، تمام. بعديها بستخدم اللي هو الاصبع الوسطى عشان ايش، ادخل على يمين وعلى شمال التريكيا واشوف هل في اللي هو اي ديفيشن، تمام. طبعا الديفيشن ممكن يكون ايش سببه راح يكون اما في اشي ساحب من جهة او اشي عامل بوش من الجهة الاخرى. ايش الشغلات اللي راح تعمل لي سحب؟ اي حاجة اللي هو نفس نظام الريتراكشن اللي حكينا عنه في الانسبكشن، اللي هو يكون عندي فايبروزيز او كولابس او نومكتومي او لوبكتومي. الشغلات اللي حتعمل لي بوش هي اذا في عندي ماس، اذا في عندي هيموثوراكس، نيموثوراكس على جهة تانية. طبعا اليوز اوف اكسسوري ماسلز بيأثر جدا على التريكيا وعلى البوزيشن تبعها، لانه انت لما بدك تستخدم العضلات الاكسسوري هذه ما هي اللي بتعبر عبر التريكيا سواء من فوقها من يمينها من يسارها، فبالتالي it crosses over it، فلازم تنشد معها خلال
الانقباض تبعها. تمام، فهذا برضو راح يعمل لي ديفيشن. هلا التريكيال تاج ايش بنعمل فيه؟ التريكيال تاج فكرته انه التريكيا بتهبط وبتدخل في الصدر اثناء عمليه اللي هو الانسبيريشن. ليش؟ لانه انا قاعد بستخدم اكسسوري ماسلز ايضا قاعده بتشد لي التريكيا لجوا. وكذلك الكريكوسترنال ديستانس، انا هي الكريكوسترنال ديستانس نورمالي من 3 ل 4 فينجرز ما بين الكريكويد كارتليج والستيرنم. تمام، فلما الاقيها قلت حيكون في شيء بشد لجوا، في فايبروزز، في يوز اوف اكسسوري ماسلز، او يعني في عندي مثلا فايبروزز عامل لي ريتراكشن لجوا، او عندي يوز للاكسسوري ماسلز تاعت الريسبيريشن بتشدها اللي هو لجوا. يعني كلهم بيتمحوروا حوالين نفس اللي هو الفكره. طبعا احنا عارفين الكريكويد كارتليج تحت الثيرويد، يعني احنا عندنا فوق الهايويد بون، تحتيها الثيرويد كارتليج، تحتيها الكريكويد. هذا الترتيب مهم تحفظه عشان تعرفوا وين تحطوا ايديك، وعشان لما تيجي تحط ايدك للكريكوسترنال ديستانس ما تحطهاش فوق في اول الرقبه، لا تحطها فوق السترنم مباشره، ولا عند اللي هو الرينج تبعت الكريكويد، نورمالي من 3 ل 4 فينجرز. وحكينا الاسباب اللي بتاثر عليها. تمام، هلا التشيست اكسبانشن او قبل التشيست اكسبانشن بدنا نشوف الكاردياك ابيكس. الكاردياك ابيكس لازم انزل على مستوى المريض. تمام، واشوف هل في فيزيبل بالسيشن عندي ولا لا. تمام، ف والله اذا كانت فيزيبل 100%، اذا مش فيزيبل بحاول اللي هو ايش اعمل بالبيشن لها على اساس احدد المكان تبعها. بعد ما اني سواء بالبالبيشن او بالانسبكشن قدرت تحدد اللي هو المكان تبعها، ببدا اعدلها على اساس احدد السبيسيفيك لوكيشن. يعني انا شفت اللوكيشن او حسيته، هلا بدي اوصفه بالضبط، فبروح ببدا اعد من السكند انتركوستال سبيس وبنزل لحد ما اصل الانتركوستال سبيس اللي هي فيه، وغالبا بتكون هي في الخامس تحت النبل على الميد كلافيكولار لاين. في الناس مثلا الاوبيز، الناس الدكستروكارديا، بتكون غالبا الابيكس مش اللي هو ايه مش محسوسه. تمام، او انه الابيكس مثلا جاء behind the rib، مش جايه في انتركوستال سبيس، ماشي، جايه مثلا behind الريب. واحنا عارفين انه احنا الانتركوستال سبيس بيتسمى بناء على الرب اللي فوق، فانه احنا لما نحكي انتركوستال سبيس رقم 5 هي بتكون تحت الضلع الخامس. تمام، هلا هذا حكينا النورمال فاريشنز، انه في الاوبيزيتي في الدكستروكارديا او الابيكس بيهاند ريب مش ححس الابيكس. تمام، ممكن في الحالات الاوبيز اخلي المريض ينام على يساره واحس، بحيث اني اعمل اللي هو اخلي القلب ينزل مع الجرافيتي شويه لتحت فتصير بالبابل اكثر الابيكس. ايش في ديزيزز عفوا، او ديزيز بروسيسز بتعمل لي obstruction للابسز لما يكون في عندي حاجه مغطي عليها، في افيوجن مثلا. تمام، في عندي هايبر انفليشن في التشست نتيجه ايروي اوبستراكشن، في عندي اللي هو نمونيا مثلا عامله لي كونسوليديشن. هذه الشغلات راح مثلا تعيق اني اشوف او اني اعمل انسبكشن اللي هو الكاردياك ابيكس بشكل كويس. هلا بضل عندي التشست اكسبانشن. طبعا انا في التشست اكسبانشن لازم اقسم الصدر لعده مناطق: سوبرا مامري ومامري وانفرا مامري واكزيلري. تمام، فهلا انا فوق سوبرا مامري يعني فوق مستوى النبلز. تمام، لما اشوفكم حنشرحها اللي هو عملي. بنحط الايدتين على اليمين وعلى اليسار. تمام، كف الايد، اكيد انتوا هذه طبقتوها يعني في المستشفى. طبعا المسافة والابهامين جنب بعض. مسافة الاكسبانشن في السوبرا مامري بتكون يعني تقريبا من نص اللي هو ل1 سنتي، وباخدش فيها فولدز هذه. يعني انا بس مجرد بعمل بليسمنت لايديا فوق اللي هو النبل، مستوى النبلز، وبخلي المريض ياخد ديب بريث، وبشوف اللي هو الاكسبانشن هتكون نص ل1 سنتي، لان هنا ايش ما خدتش فولد، وهنا بتكونش حركه الصدر كتير كبيره. بينما في المامري على مستوى النبلز والانفرا مامري باخد فولدز من الفليش، من اللحم تاع المريض، بمسك فولدز بكمش وبشد ايدي باتجاه الميد لاين وبقرب التو ثامبز على بعض، بس وبعديها ايش
بقى اشوف اللي هو الاكسبانشن تبعي. الاكسبانشن هنا لازم يكون من 3 ل 5 سم. كذلك في الباك، لما اجي افحص الباك، نستبق الامور، لما اجي افحص الباك انا بعمل اللي هو التشست اكسبانشن على منطقتين، فوق السكابيولا وتحت اللي هو ايش السكابيولا. فوق السكابيولا نفس فكرة السوبرا ميموري، بس بحط الايدتين جنب بعض والاكسبانشن نص لواحد سنتي. تحت اللي هو السكابيولا بيكون الاكسبانشن زي الميموري والانفرا ميموري من 3 ل 5 سنتي، وباخد فيها فولدز. يعني اللي فوق باخدش فيه فولدز، واللي تحت باخد فيه اللي هو فولدز. تمام. ايش الشغلات اللي هتعمل لي diminished expansion على one side ممكن يكون نوموثوركس او ماس، على both sides ممكن يكون في عندي lung اللي هو fibrosis. التكتايل فريميتاس فكرته الفريميتاس، تكتايل فريميتاس او الفوكال ريزونانس او الايجوفوني او البرونكوفوني او whispering pictorially، هذه كلها شغلات بتعتمد على الفويس ترانسميشن. تمام. الفويس ترانسميشن، انتقال الصوت في الأوساط الصلبة بيختلف عن انتقاله في الأوساط السائلة، بيختلف عن انتقاله في الهواء. تمام. طبعا أفضل انتقال للصوت بيكون في الوسط الصلب. فأي شغلة بتعمل لي ريبليسمنت للإير سبيسز الموجودة في الالفيولاي أو في اللانجز، راح تزود لي ايش؟ راح تزود لي التكتايل فريميتاس او راح تزود لي الفوكال ريزونانس. تمام. فهلا ايش فكره التكتايل فريميتاس؟ التكتايل فريميتاس اني بدي اخلي المريض مثلا نحكي 44، او الاجانب عندهم بيستخدموا كلمه توي بوت، وانا بكون حاطط ايدي على التشست تبعه. تمام. فانا لما يكون التكتايل فريميتاس انكريز وهو الابنورمال، راح احس بالاهتزازات بايدي. تمام. فالشغلات اللي بتزود لي اياها حكينا، اللي بتعمل لي ميه او كونسوليديشن في اللنج. ايش اللي بتعمل الشغلات اللي بتعمل لي كونسوليديشن؟ نمونيا مثلا، او اتيليكتسز كولابس يعني في الاير ساكس. تمام. في اللنج نفسها احنا بنحكي. تمام. فهاي الشغلات راح تزود لي التكتايل الفريميتاس. تكتايل من اسمه، لم تكتايل يعني لمس، يعني بستخدم اللي هو ايدي. تمام. بينما الشغلات اللي راح تقلل لي التكتايل فريميتاس، هلا احنا حكينا في عنا بلورا فوق اللنج. البلورا هذه لو كان فيها معبية افيوجن او معبية هواء او هذه الشغلات راح اللي هو تقلل لي انتقال الصوت من اللنج للسيرفس، هتعمل لي اوبستراكشن لانتقال اللي هو ايش الفايبريشنز هذه. تمام. هلا نحكي على البركشن. في عندي بركشن بشكل عام اللي هو بدي امشي على الايبكس تبعت اللنج اللي هو سوبرا كلافيكولار، على الكلافيكل نفسها، على السوبرا ميموري اريا، على الميموري اريا، وعلى الانفرا ميموري اريا، وعلى الايبكس. وفي الباك بدي اخذ اللي هو 3 مناطق، منطقتين ل3 مناطق، ميديا للسكابيولا وتحت السكابيولا وفوق السكابيولا. فهنا ايش البوينتس تبعت البركشن تبعتي؟ هنا بقيم فيها اللي هو الريزونانس والدلنس والهايبر ريزونانس. الهايبر ريزونانس اذا في عندي هواء بزياده زي في النوموثوركس. تمام. بينما في الدلنس راح يكون في عندي ماس او في عندي فايبروزز او في عندي كتله صلبه. تمام. اذا ستوني دلنس معناته في ميه عندي، معناته عندي بلورال افيوجن او بالمونري اديما. تمام. ميه بنحكي عنها ستوني دلنس. دلنس عادية ماس أو فايبروزز. هايبر ريزونانس بيكون في وين؟ في الهواء اللي بزيادة معبى عندي. هلا السبيسيفيك بيركشن اللي بنحكي عنه التايدال بيركشن والبيركشن التروبس اريا. التايدال بيركشن اكيد عملتوه انتو في الابدومينال اكزام. التايدال بيركشن هو انا بمشي على الرايت سايد وعلى الليفت سايد حتى، يعني ممكن نعمله كمان. الفكرة انه انا بدي اشوف مستوى الديافرام عندي وين. مستوى الديافرام عندي وين؟ ببدأ من السكند انتركوستال سبيس، باخد اللي هو البركشن تبعي، بنزل على السبيس اللي تحته، على السبيس اللي تحته لحد ما اتحول من الريزونانس للضل. بمجرد ما تحولت من الريزونانس للضل بقف هناك وبخلي اصبعي، بقول للمريض خد نفس عميق. تمام. وبرجع بعمل ايش كمان مره بركشن على نفس المكان. لو الضلنس هذه رجعت ريزونانس، ايش معناته؟ معناته انه خلص نورمال، انه انا بس كنت تحت مستوى الديافرام، ولما عملت اكسبانشن للتشست رجعت فوق مستوى الديافرام. بينما
لو انه الضلنس ضلت ضلنس معناته ايش؟ معناته يا اما عندي مثلا enlarged liver enlarged spleen، او مثلا عندي اللي هو ماس في الاستومك على الليفت سايد، او وهذا حنحكي عنه في التروبس اريا اكتر. تمام، لكن احنا بنحكي هلا على التايدال بيركشن. او في عندي مثلا اللنج في البيزال لوبس، في عندي مشكله في افيوجن فوقهم مثلا، في افيوجن فوقهم، او في عندي اللي هو كونسوليديشن فيه في اللنج نفسها، او عندي مشاكل خلت في ضلنس بدل الريزونانس. وهذه الشغلات عشان اعمل بينها ديفرنشيشن اكتر بدي اربط الهيستوري بالاكزام فايندينجز بالايمجينج. تمام، يعني بالصور بعد كده. وطبعا ننساش اللي هو منطقة السوبرا كلافيكولار والكلافيكل نفسها لما أعمل عليها اللي هو البركشن، عشان الماسز اللي هو في المنطقة هدي كده، عشان النوموثوركس إلى آخره. تمام. إيش في شغلات برضو بتعمل لي هايبر ريزونانس. هايبر ريزونانس اللي هو هواء بزيادة، حكينا إذا في انفيزيما في اير ساكس جوا اللنج غير اللي هو ابنورمال، يعني اذا برونكيال ازمه وعملالي اللي هو اير ترابينج، او سي او بي دي وعمل لي اير ترابينج بزياده، فالتشست صار عندي بارل اللي هو تشست مثلا، معناته في هواء في زياده، معناته بزياده، معناته في عندي ايش؟ هايبر ريزونانس نود. تمام. او عندي نوموثوركس هواء. تمام، في البلورال سبيس. يعني انتوا بتتذكروا احنا حكينا الكونسوليديشن ايش معناته؟ الكونسوليديشن معناته الهواء اتعبى يا اما ميه، يا اما تعبى سيلز اللي هو تيشو يعني، او بلد او سكريشنز او ميوكس، بطل فيه هواء، يعني اتعبى ايش مكان ما عدا الهواء. حكينا على الديافراماتيك موفمنتس. طبعا الديستنس، هلا انا لما اقول للمريض اعمل اللي هو التايدال بيركشن مثلا تبع الليفر، واقول للمريض خذ نفس، المسافة هذه بالعادة بتكون من 3 ل 5 سم حسب اللي هو جسم المريض وحسب اللي هو الفاريشنز. فاهمين كيف؟ اللي هو الترانزيشن، يعني انه من فول اكسبيريشن لفول انسبيريشن. خذ نفس عميق، اعمل النوت تبعتك، طلع النفس، واعمل النوت تبعتك كمان مرة. الفرق حيكون من 3 ل 5 سنتي فيها هذه. الصورة هذه بتحكي لنا اللي هو الباوندريز تبعت اللوبس تبعت اللي هو اللنج. تمام، نبدأ من posterior. احنا عاد posterior اللي بنطلع على مين؟ بنطلع على السوبيريور، عفوا على على السوبيريور لوب وعلى اللور لوب. ما في عندنا ميدل لوب بنفحص posterior. ايش الباوندريز بينهم؟ اللور بوردر تبع السكابولا، شايفين؟ فانا وكيف لازم يكون البوزيشن تبع المريض ايديه ورا راسه. يعني انا لما اجي افحص ظهر المريض بقول له حط ايديك ورا راسك لفوق تحت السكاب، عشان ايش؟ افصل بين اعرف احدد مكان الابر لوب واللور لوب اللي هو مع اللور بوردر تاع السكابولا، واعرف اعمل اسكالتيشن تبعي او اللي هو الفحص تبعي. على الجهه اللاترال احنا بنفحص بالعاده اكثر شيء على الجهه اللاترال اللي هو ايش؟ الميدل لوب هذا. تمام. طبعا احنا لو نركز بالصورة، تمام، لو نركز بالصورة بنشوف اللي هو الأوبليك فيشر تبع اللنج. تمام، بيمشي من ورا، تمام، على مستوى اللي هو السباينس فيرتبرا رقم سباين فيرتبرا رقم 4، وبيقدم لقدام لحد ما يمشي مع اللور بوردر تبع مين؟ تبع الضلع السادس، الرب رقم اللي هو 6. تمام، وهناك بيكون، ومن قدام بيكون هذا الحد الفاصل اللي هو ما بين الميدل لوب واللور لوب. زي ما بنلاحظ هان انه معظم اللور لوب جاي لورا، قدام ما بنفحص لور لوب، قدام بس بنفحص upper وميدل. وعلى اليمين وعلى اليمين اغلب الوقت احنا بنفحص حتى الميدل كمان، لانه هنا الابر بيكون مغطى، يعني صعب نفحصه على الميدل، لكن برضه ممكن. يعني احنا بنحكي اغلب اشي اللي قدام upper وميدل، على اللاترال ميدل بالاغلب، وممكن upper، وورا بس اللي هو ايش؟ lower مع upper. تمام.
هلا نحكي على الفسيولوجيك بريث ساوندز ونعلق عليهم، بعديها ايش نحكي على الباثولوجيك والادد ساوندز. تمام. او قبل احنا نسينا نعمل شغله مهمه، قبل نسينا التروبس اريا. هلا نرجع للصوره، وين راحت؟ ايوه للصوره هاي، صوره تبعت عشان نعرف كيف نعمل بركشن لتروبس اريا. هلا تروبس اريا هي باوندد فوق بالرب رقم اللي هو 6. تمام، هاي الرب رقم 6. تمام. وتحت بالكوستال كارتلج. تمام، تحت بالكوستال كارتلج تبعنا، يعني نهاية اللي هو الثوراسيك كيج. وهنا ميديالي عنا الستيرنم. تمام، ميديالي عنا الستيرنم، ولاترال في بيقول لك انتيرور اكسيلري لاين وفي بيقول لك ميدل اكسيلري لاين. احنا ملناش علاقة، يختلفوا براحتهم، احنا بهمنا نفهم اللي هو المنطقة بشكل عام. هلا احنا في عنا هنا سبلين، في عنا هنا ممكن يعني احنا الليفت لوب اوف ليفر بيكون لحد هان، ممكن يمد شوية لهان. تمام. في عنا في عنا هنا ستومك مثلا. في عنا هنا ايش اللي هو اللنجز. تمام. هلا احنا ايش بتهمنا التروبس اريا؟ بتهمنا في عدة شغلات. هلا لو كان laterally dullness وميديالي resonance، معناته في عندي هنا السبلين enlarged شوية. تمام، السبلين enlarged شوية. او في عندي مثلا الاستومك ممكن يكون فيها ماس في الفندس فوق مثلا، بس هذه لتحت شوي. احنا بنحكي على اللاترال، على اللاترال بيكون السبلين انلارجد، فهنا عمل لي ضل نوت لما عملت عليه بركشن. لو كانت الضل نوت هنا معناته الليفر الليفت لوب تبعه كبران ومعدد لهان. تمام، فلما عملت بركشن هنا طلع لي ضل. هلا نرجع للتايدال بركشن. تمام. لو المنطقة كلها ضل وقلت للمريض خد نفس وظلت المنطقة كلها ضل، تمام، يعني إيش معناته هذا؟ معناته إنه في عندي هنا ماس، في عندي هنا يا إما lung consolidated. تمام، وهو هذا اللي بالأغلب، يعني أنت لو كانت ضل وظلت ضل معناته المشكلة في اللنج نفسها، يعني يا إما في ماس، يا إما في consolidation، يا إما في effusion. هاي الشغلات اللي عملت لي الضل نوت تبعت اللي هو اللنج. بينما لو كانت ضل، المنطقة هاي كلها كانت ضل، لما قلت للمريض خود نفس، تمام، وراح الضلنس صار ريزونانس، معناته أنا كنت إيش صرت اللي هو كنت فوق الديافرام وصرت تحته، كنت عفوا تحت الديافرام وصرت فوقه. لما كانت ريزونانس، لما كانت ضل وقلت للمريض خود نفس وصارت ريزونانس، معناته أنا عملت اكسبانشن للتشيست ورجعت للريزونانت نود تبعت اللنج لما المريض أخذ فول انسبيريشن. نفس فكرة التايدال بيركشن على اللي هو الرايت سايد والليفر تايدال بيركشن. تمام. برضو أنا لازم أعمل اللي هو بيركشن هان، بيركشن هان، بيركشن هان، بيركشن هان، هان هان، يعني على منطقتين أو 3. تمام، ما بدقوش كتير عليكم، المهم إنه أنتوا تكونوا عارفين الخطوات بشكل عام وحريصين إنكم تطبقوها خلال اللي هو الإكزام تبعكم. نرجع هلأ للبريث ساوندز. هلأ إحنا عارفين إنه في عنا فيزيكولار بريثينج، الانسبيريشن للاكسبيريشن 3 إلى 1، 3 إلى 1 وفيش بينهم جاب، يعني مدة الانسبيريشن 3 أضعاف اللي هو الاكسبيريشن. تمام، هذا فيزيكولار بريثينج بيحكوا عنه. فيزيكولار نسبة لإيش؟ نسبة للحويصلات الفيسيكلز اللي هم الالفيولاي، نسبة لحركة الهواء في الالفيولاي، هي هيك بتكون صوت الهواء لما يمشي في الانسبيريشن بيكون 3 أضعاف اللي هو الاكسبيريشن، صوته ومدته والنسبة تبعته، وبيكون low pitched وسوفت. هذا هيك ديناميكية الهواء في الالفيولاي هي هيك، لما سمعوها لقوها بالوصف هذا وحطوا لها اياه. تمام. هلا برونكيال نسبة للبرونكاي، البرونكيال نسبة للبرونكاي. هلا صوت الهواء وحركته ونسبة الانسبيريشن والاكسبيريشن خلال مرور الهواء او النفس في البرونكاس، تمام، في المين برونكاس بيكون 1 إلى 1 مع جاب
تسمع بينهم جاب. طبيعي الجاب هذه لأنه أنت أخذت النفس وراح لوين؟ راح لللنجز. تمام، صار في جاب هنا. هلأ مسافة ما الهواء راح لللنجز. تمام، هلأ لما يطلع حيرجع اللي هو الاكسبيريشن اللي هي الواحد تبعت الاكسبيريشن، يعني 1:1 مدة اللي هو انسبيريشن واكسبيريشن مع اللي هو الجاب اللي بينهم. تمام، بنسمعه فوق الاسترنم اللي هو فوق مسار البرونكس. طبعا عشان احنا فوق الاسترنم وبرضه انت لما تسمع من فوق عظم بيختلف الموضوع برضه. هذا بيعطي كاركترستيك اللي هو الشكل هذا تبع البرونكيال بريذنج. برونكوفيزيكولار هو ميكستشر ما بين فيزيكولار وبين برونكيال، وبنسمعه على المنطقة اللي هي ما بين تبعت البرونكيال وما بين تبعت الفيزيكولار، واللي هي ايش؟ واللي هي الفيرست والسكند انتركوستال سبيسز. وبنسمع خلال انسبيريشن واكسبيريشن. هذا ايش بيكون برونكوفيزيكولار، يعني خليط ما بين هذا وما بين هذا. تمام. التريكيا بنسمعه فوق التريكيا. تمام، very loud high pitched through both inspiration and expiration. تمام، يعني احنا لو نلاحظ انه الوحيد السوفت اللي هو الفيزيكولار، بعد كده البرونكال لاود والبرونكوفيزيكولار انترميديت والتريكيا اللي عبارة عن لاود برضه هاي بيتشد. تمام، يعني أنا النفس الطبيعي اللي هو الهواء اللي بيدخل على الحويصلات الفيسيكلز الالفيولاي هو هواء سوفت. تمام، لو بيتشد. تمام، الكافيرنس بريذنج كافيرنس نسبة لكافيتي. كافيرنس زي الكافيرنس كافيتي، في عندي كافيتي هنا، كافيتي فيه هواء. تمام، الكافيتي اللي فيه هواء نحكي على صوت الهواء، على صوت النفس لما يمرق فيه cavernous breathing بيكون very harsh هذا. تمام، hollow breath sounds with high pitched overtones heard on lung auscultation. تمام. طبعا الكافيتي هذا وين بيجي؟ لما يكون في سيست او يكون في عندي ابسس. تمام، ويكون في مثلا اير فلويد ليفل، مهم يكون في شيء فاضي في الكافيتي هذا على اساس الهواء لما يمرق فيه تسمع له اللي هو النغمة تبعته الهارش هذه. بينما لو كان الكافيتي هذا معبى ايش؟ معبى ماس، في تيومر او في فانجل بول او في مية مليان كله لاخره مية، فيش في اير فلويد ليفل انه في يعني كله مية لاخره او كله باس لاخره، ساعتها ايش؟ مش حتسمع الكافيرنس بريذنج لانه بطل كافيتي. فعلا كافيتي يعني تجويف، انت لما تعبي ببطل تجويف. هلا في حاجه اسمها هارش فيزيكولار بريذنج. هذا بيكون فيه الاكسبيريشن اطول. هارش فيزيكولار يعني بتصير نسبه الاكسبيريشن 3:2 مثلا او 1:1 اللي هي 3:3، نفس نظام البرونكيال. هذا متى بيصير؟ لما يكون في عندي airway obstruction. تمام، لما يكون في عندي airway obstruction وهذا عمل لي اير ترابينج. اير ترابينج يعني زود لي الهواء وين؟ في الصدر نتيجة تضيق الشعب الهوائية. وهذا وين بصير؟ عارفين في الأزمة وفي السي او بي دي الادفانسد كيسز. تمام، هلا نحكي على الادد ساوندز. الادد ساوندز في عندي حاجة اسمها كراكلز او ريلز. كراكلز او ريلز هم مصطلحات لنفس الاشي. في عندي حاجة اسمها ويزز، في عندي حاجة اسمها رونكاي، في عندي حاجة اسمها سترايدر، في بلورال فريكشن راب، أو إني ما أسمعش حاجة muffled أو absent breath اللي هو sounds. هلأ نحكي على كل واحدة فيهم ونفهم كيف كل واحدة بتصير وإيش التفاصيل اللي خلت هذه هيك وخلت هذه هيك. هلأ الكراكلز تمام المشهورة دائما بتسمع والله اسمع بايبيزال كراكلز، بايبيزال كراكلز، بايبيزال كريبيتيشنز. وعلى العموم بايبيزال كراكلز أو كريبيتيشنز معناته إنه أنا وين من وين بقدر أسمعهم؟ من قدام هدول؟ لا طبعا البايبيزال من ورا. ليش من ورا؟ لأنه اللور لوب لما بدي أفحصه من ورا. ولما أنا أحكي بايبيزال تمام معناته بحكي على اللونج بيزز، يعني لازم اسمعهم من ورا، من ظهر المريض، من تحت البوردر اللور بوردر تبع اللي هو السكابيولا. تمام، نرجع الكراكلز. ايش يعني كراكلز؟ هلا انا عندي الفيولاي، عندي الفيولاي. تمام، عندي اللي هو كيس الحويصلات الهوائية. تمام، عندي الحويصلات الهوائية، يعذرونا على الرسم اللي هو مش حلو هذا. هلا
الحويصلات هذه نورمالي بتضلها فاتحة خلال عملية الشهيق وخلال عملية الزفير، بتضلها بيتر، تمام، ما بتسكر. تمام. ليش؟ لأنه في عندي السيرفاكتنت اللي بيعمل لي إلها لايننج، بيقلل لي السيرفس تنشن. فإيش السيرفس تنشن؟ طبعا هذه قصته قصة لما بنحكي عنه بعدين في الفسيولوجي إن شاء الله. المهم بيمنع لي اللي هو إيش الكولابس تبع مين؟ تبع الساكس هدول، تبع الأكياس الالفيولاي هدول. السيرفاكتنت بيخليهمش اللي هو إيش يكمشوا. فلما أنا يصير في عندي إيش باثولوجي فيهم، لما يتجمع لي فلويد فيهم، ميوكس فيهم، أي حاجة أو سيلز فيهم اللي هو تعمل لي إيش حاجة غير الهواء، يعني صار في عندي حاجة غير الهواء فيهم، هذا إيش حيقلل، حيزود لي السيرفس تنشن، فحيخلي الالفيولاي تند تو كولابس. يعني بدل ما هي فاتحة في الانسبيريشن والاكسبيريشن، حتصير بعد ما تطلع النفس تروح تسكر. طلعت انت عملت الزفير تبعك بتلاقيها سكرت مع الايش، مع نهاية اللي هو الزفير. فلما تيجي ترجع تاخد نفس مرة تانية بدها تفتح، بتكون مسكرة وبدها تفتح. فلما تفتح حتعمل لك ايش الكراكلز. وتحديدا مين؟ تحديدا الكورس كراكلز. يعني احنا الكورس كراكلز بنسمعهم في ميد انسبيراتوري او بان انسبيراتوري، خلال عملية التنفس نسمع الشهيق عفوا، نسمع اللي هو الكورس كراكلز نتيجة وجود سكريشن جوا الالفيولاي نفسها. طب شو الفاين كراكلز هذه؟ الفاين كراكلز الالفيولاي فاتحة تمام في الشهيق وفي الزفير، لكن في نهاية الزفير، في نهاية الشهيق عفوا، لما تنفخ الالفيولاس على الآخر مع اللي هو دخول الهواء فيها على الديب انسبيريشن، ايش في حواليها؟ في حواليها انترستيشال تيشو، صح؟ انترستيشيم هذا لو كان في فايبروزيز، لو كان في إديمة، لو كان في عندي انترستيشال نمونيا، أي حاجة عاملة لي انفلاميشن فيه، والالفيولاي لما تفتح على الآخر تخبط فيه، حتعمل لي اللي هو الصوت اللي هو الفيلكرو لايك. تمام. كراكلز فيلكرو لايك. ايش يعني فيلكرو لايك؟ يعني شبه هذا الصوت، هذا بيحكوا عنه فيلكرو. فهذه الفاين كراكلز بنسمعها عادة وين؟ في نهاية عملية الشهيق، في نهاية عملية الشهيق قبل ما تنتفخ الالفيولاي تمسك في الانترستيشم المحيط فيها. تمام. إذا بنلاحظ هنا الأسباب، عفوا، عنا أسبستوزيس، ساركويدوزيس، هذه شغلات كلها interstitial lung disease. تمام. بينما الكورس مع شغلات مين؟ مع شغلات تعمل لي مشكلة في الالفيولاي نفسها زي السي او بي دي، زي البلمونري إديما. تمام. طبعا البلمونري إديما في بالمونري إديما بتصيب الالفيولاي من جوا، في بالمونري إديما بتصيب الانترستيشيوم، نكون واضحين. تمام. يعني على الجهتين البلمونري إديما ممكن اللي هو تلعب لي دور، لكن غالبا بتكون اللي هو افكت كله مع بعضه، يعني مش انها حتافكت اللي هذا لحاله وهذا لا، بتكون اللي هو جوا وبرا، فحتعمل اللي هو كورس او بان انسبيراتوري. يعني هلا فهمنا مصطلح اللي هو فاين او اند انسبيراتوري، والكورس اللي هي بان ايش؟ بان انسبيراتوري. تمام. يعني واضح؟ كراكلز بنسمعها في الانسبيريشن فقط، ممكن تكون في نهاية الانسبيريشن، هذه بنحكي عنها فاين، او في نص الانسبيريشن او على طول الانسبيريشن، هذه بنحكي عنها كورس. وطبعا حسمعها في لحظة معينة في الانسبيريشن او على مدار الانسبيريشن. هذا اللي بيفرق لي بينهم السيفيريتي تبعت الديزيز اللي صايره. هلا في شغلة واحدة بدنا نحكي عنها اللي هي البرونكاي اكتسز. ليش انا هنا حطيت صورة للبرونكاي اكتسز؟ البرونكاي اكتسز بيكون في عندي دامج للسمول ايرويز والالفيولاي. تمام. فهلا لما يصير عندي دمج في الوول هذا، تمام، معناته أنا عدمت السرفاكتنت، عدمت أي حاجة اسمها بتحميني ضد السيرفس تنشن. يعني الالفيولاي دائما حتسكر. تمام. يعني سواء انسبيريشن أو اكسبيريشن مسكرة، حيصير إلها كولابس. تمام. فعلى الجهتين بدها تفتح وبدها تعمل لي إيش الصوت. تمام. يعني نوضح أكتر. هلأ أنا دمجت الايرواي كله دمجد. تمام. واخدت نفس، فتحت الالفيولا، كان كولابس وفتح، عمل لي ايش؟ عمل لي انسبيراتوري كراكلز. تمام. هلا وانا بطلع في النفس حتلاقيها بمجرد ما قلب برشر جوا حتلاقيها ايش؟ صار لها كولابس، صار هنا كولابس، صار هنا كولابس، وين في دمج حتلاقي صار كولابس. تمام. وبعدها حترجع وهكذا. يعني عملية اللي هو التسكير والفتح المستمرة هذه تبعت اللي هو نتيجة الدمج في الايرويز بيعمل لي اياها في الانسبيريشن وفي
expiration. تمام يا حلوين؟ هذا الجدول حطيناه عشان نفس الكلام اللي حكيناه عشان نفرق بين الفاين وبين اللي هو الكورس كراكلز. طبعا هنا حتلاحظوا البرونكا اكتسز وبرضه البرونكا اكتسز هنا. يعني ممكن تعمل لي كورس لحالها، ممكن تعمل لي كورس مع فاين. تمام. هلا نحكي على الويزز. الويزز بدي اياكم كيف تتخيلوها عشان ما تنسوهاش. الويزز بدي اياكم تتخيلوها زي ما كنا انت الدنيا شتاء شهر 12 انت هيك عامل نفس في الشباك والريح عماله بيعبر من النفس هذا. كيف صوت التصفير الكوحي هذا اللي بيحكوا عنه الكوحي، هذا هو الويز. تمام. عبارة عن مرور الهواء او النفس في ممرات ضيقة اضيق من المعتاد. تمام. فهذه الممرات الضيقة حيصير فيها تصفير لما الهواء يمر من خلالها. طبعا احنا ممرات الهواء هذه هيك بنحكي حاجة في الاناتومي، نحكي حاجة هيك في الاناتومي. هاي اللانجز. تمام. رايت وليفت. تمام. هاي البرونكاي وهاي اللي هو البرايمري برانشز تبعتها وهي الكرينة. وهنا ايش عندي ايرويز تانية وشعب هوائية والفيولاي، وهنا نفس الفكرة. تمام. جوا اللنج هنا في ايش عندي؟ هنا في عندي برونكاي وفوقها تريكيا وفوقها ايش؟ هنا برونكاي فوقها تريكيا فوقها لارينكس. في عندي الجلوتس، صح؟ عفوا في عندي الجلوتس. ايش الجلوتس؟ اللي هم الفوكال كوردز. في عندي هنا الفوكال كوردز. الفوكال كوردز اللي هم الجلوتس بنحكي عنهم. هلا الجلوتس هذا تحته نحكي عنه intrathoractic airways. هذا التشست نحكي عنه جوا التشست intrathoractic تحت مستوى الفوكال كوردز. فوق الفوكال كوردز بنحكي عنهم سوبرا او اكسترا thoracic airways، الايرويز اللي خارج التشست. هذا الكلام ايش بيعني لي؟ نرجع هلا الويزز احنا حكينا هي مشكلة في الانترا ثوراسيك اير ويز، مشكلة في الانترا ثوراسيك اير ويز اللي هم السمول تو ميديوم سايز. سمول تو ميديوم سايز يعني هدول اللي جوا التشست. تمام. لكن ليس من الالفيولاي، احنا بنحكي في اير ويز وليس اير ساكس. فهلا التضيق صار في الاير ويز اللي وين؟ اللي جوا هان، هذه الاير ويز هذه صار فيها تضيق. تمام. فهذه وانت شغلة تانية. هلا الويزز فهمنا انها ايش؟ في الانتراثوراسيك ايرويز. هلا بتصير في الانسبيريشن ولا في الاكسبيريشن؟ الويزز بتصير في الاكسبيريشن. الله، ليش في الاكسبيريشن في الاغلب؟ تمام. ليش؟ لانه انا في الاكسبيريشن عندي هنا بلورا، صح؟ عندي هان حوالين اللنج في عندي برايتال برولا وفيسرال بلورا عفوا. فهلا انا في الزفير لما اجي اطلع النفس البلورا بدها ترجع ايش؟ تقلل، تعمل لي هنا ايش؟ بوزيتيف بريشر، تقلل النيجاتيف بريشر اللي عملته في الشهيق. تمام. فايش حتعمل لي؟ فحتولد لي هنا ايش؟ حتولد لي هنا بوزيتيف بريشر. تمام. فانا اوريدي عندي ناروينج. فلما الناروينج هذا ينزل عليه بوزيتيف بريشر يحرك الهواء فيه، تمام، حيعمل لي ايش؟ حيعمل لي اللي هو الصوت التصفير او الويزز، لاني عمال ببوش هواء انا ايش في الايرويز هذه. طب ليش بيصيرش في الشهيق؟ ليش بس في الزفير؟ في الحلقة ليش بس في عفوا ليش بيصير في الاكسبيريشن مش في الانسبيريشن؟ لانه الانسبيريشن عباره عن عمليه ساكينج، انت عمالك بتشفط مش بتدفع، بتشفط هواء. كيف الهواء بنشفط؟ البلورا بتبعد للبرايتال عن الفيسرال، بتوسع الصدر. تمام. بصير في عندي هنا نيجاتيف بريشر، وبالتالي هنا حيصير عندي نيجاتيف بريشر، فحيسحب لي الهواء ايش؟ لجوا. عباره عن عمليه سحب، ما بتعمل لي اللي هو ايش؟ الصوت. لكن هذه القاعدة في لها شواذ؟ في لها شواذ. متى بيكون الاشي باي فيزك شهيق وزفير؟ لما يكون الأوبستراكشن سيفير،
لما يكون الناروينج سيفير، بحيث حتى عملية الساكينج هذه اللي بتصير بالنيجاتيف بريشر تبعتك بتعمل لك ايش؟ بتعمل لك تصفير. وصلت؟ أتمنى تكون وصلت. هذه هي الأسباب. muscle smooth muscle contraction زي في الأزمة، mucosal edema، increased mucus secretion، airway inflammation. هلا dynamic airway collapse during expiration. وهذه خلوها على جنب، هذه ارفعوا لي إياها من وين؟ احنا حاطينها مع الويزز، هذه مش مع الويزز، هذه تحديدا مع السترايدر، لكن في ناس ايش بتدمجها مع الويزز. عندنا حنحكي في تفصيلتها. هذه سترايدر اعتبروها، ما تعتبروها ويزز. تمام. ماشي. هلا نرجع للرسمة هذه. حكينا احنا في الاكسبيريشن بصير في عندي بوزيتيف بريشر، وانا اوريدي عندي ناروينج. تمام. فانا الهواء قاعد بدفعه وبدفع معه الاير ويز، فبعملها ناروينج اكتر. تمام. فبصير يطلع عندي ايش؟ صوت التصفير في الاكسبيريشن. طب هلا في عندي حاجه اسمها بوليفونيك ويز ومونوفونيك ويز. هلا ايش بيختلفوا هدول؟ واحد بوليفونيك يعني عده نغمات، كذا نغمه، واختار يا كبير ما بينهم. ومونوفونيك يعني نغمه واحده. بوليفونيك يعني انا والله في عندي كذا اريا في اللنج افكتد، كذا اريا، فكل واحدة إلها نغمة خاصة فيها يا سيدي، كل واحدة إلها بصمة خاصة فيها بتعمل لي نغمة معينة. بينما لو كان منطقة واحدة بس الافكتد حتكون الويزز مونوفونيك. تمام. هلا السايلنت تشيست يعني أنا وصلت لمرحلة لا ويزز ولا نيلة، أنا وصلت لتقريبا complete obstruction. أنت بتقدر تحكي يعني فيش هوا بمرق عشان يطلع لي صوت أساسا. تمام. هلا الرونكاي، ايش الرونكاي؟ الرونكاي شبه صوت الشيشة، قاعدة بتتنفس في شيشة، كيف اللي لما تسحب نفس، نفس الفكرة. هاي صوت الرونكاي. تمام. لما يكون في عندي اللي هو شغلات في الايرويز، في الالفيولاي، ميوكس فلويد كذا، تسحب عليه نفس، هذا هو ايش؟ هذا هو الرونكاي. تمام. هلا السترايدر هنا بتيجي ايش؟ اصعب واحدة فيهم السترايدر. السترايدر احنا حكينا ايش؟ المقدمة هذه تبعت الاير ويز والانتراثوراسيك والاكسترا ثوراسيك، عشان كده فهمها حيكون سهل علينا، رغم انها ايش؟ معقدة شوية هي. نرجع نمحي ونعدل الرسمة اللي هو تبعتنا، ونشرح السترايدر ايش زي ما شرحنا الويز. هلا هاي اللانجز. تمام. وهذا التشيست، وهي ايش هنا البلورا حوالين اللانجز. اعذرونا على الرسم هذا اللي هيك الكروكي، بس يعني هاي افضل الموجود عندي. تمام. هلا في عندي هنا جلوتس حكينا. تمام. فوقها اكسترا ثوراسيك وتحتها انترا ثوراسيك. تمام. هلا احنا في الريسبيراتوري فيسيولوجي فاهمين انه البلورا، تمام، حركة المسلز الديافرام والاكسترنال انتركوستالز بتعمل لي اللي هو بتسحب البلورا لبرا، البرايتال بلورا لبرا. هلا البرايتال بلورا لما تنسحب لبرا حيعمل لي هذا نيجاتيف بريشر هنا جوا البلورال كافيتي. هذا طبعا هذا النيجاتيف بريشر قيمته او مقداره -5 تقريبا بيكون في الانس عفوا انت وانت اترست بيكون -5. تمام. -5. لما تاخد اللي هو تبدأ عملية الانسبيريشن ويصير الاكسبانشن بصير -7.5 تقريبا. تمام. هلا هذا حركة البلورا لبرا هذه، تمام، باتجاه اللي هو الثوراسيك كيج لما يتوسع حتعمل لي جوا الايرويز هذه نيجاتيف بريشر بمقدار -1 عن مين؟ عن الاتموسفير. تمام. بمقدار -1. هلا -1 هذا هو اللي بيسحب لي الهواء وين؟ لجوا. عشان هيك الانسبيريشن حكينا عملية ساكينج للهواء اللي برا. تمام. احنا بنحكي في الظروف الطبيعية هان، في الظروف الطبيعية. هلا ليش السترايدر بتصير؟ نرجع ليش السترايدر بتصير؟ السترايدر بتصير لانه صار في عندي obstruction، يا اما سوبراجلوتيك، هنا دايناميك obstruction بنحكي عنه، في عندي
إشي جوا الايرويز عامل لي فيها obstruction. تمام، مش يعني نحكي مثلا foreign body مثلا، او glottic obstruction او ماس مثلا، او اللي هو ايش intrathoractic obstruction، يعني في عندي obstruction جوا على الجلوتس نفسه، او supraglottic extra thoracic. هلا الاكسترا thoracic obstruction اللي هو على المستوى هذا extra thoracic حيعمل لي ايش؟ حيعمل لي inspiratory wheeze. الله، اكس مع انس، اي مع اي، expiratory عفوا extra thoracic بيعمل لي inspiratory wheeze. ليش؟ هلا احنا حكينا هنا النيجاتيف بريشر اللي صار هان عمل لي فارق ضغط بمقدار -1 ما بين الايرويز اللي جوا عن الاتموسفير، فسحبت لي الهواء. هلا لما يكون في عندي اوبستراكشن هان، تمام، الهواء انا مش عارف اعمل له مش عارف اشفطه لجوا، تمام، لانه في تضيق في المكان، فبصير اشفط ايش؟ بشفط الايرواي لجوا، فبعمل له كولابس. تمام، فبعمل للايرواي كولابس بالنيجاتيف بريشر تبعي اللي جوا. عشان هيك في الانسبيريشن بصير عندي في الاكسترا ثوراسيك عفوا اوبستراكشن بصير عندي انسبيراتوري، مش ويز، هنا احنا حكينا سترايدور، هذه سترايدور عفوا، تمام، سترايدور. واليوتيوب مليان اصوات، يعني بدي اياكم تروحوا تسمعوا الويز، تسمعوا السترايدور في المستشفى، لما تلاقوا مريض في عنده فايندينجز معين تسمعوه بالسماعه، يعني حاولوا اللي هو تعودوا ودنكم عليها. هلا نحكي العكس، نحكي في الانترا ثوراسيك ايرويز. انترا ثوراسيك ايرويز. هلا في الانترا ثوراسيك ايرويز وين المشكله بتكون في الاكسبيريشن، expiratory ويز حتكون عند بالنا على الويز احنا expiratory stridor، expiratory stridor. هلا عشان نفهم السترايدور مش تصفير، السترايدور زي كيف؟ زي صوت كيف نقرب لكم اياها، مش تصفير، هي هيك زي صوت التنتيع، زي حاجة بتنتع. تمام، هذه السترايدور. تمام، فهلا نرجع في الانتراثوراسيك ايرويز. لما يكون في عندي اوبستراكشن هان، ليش بيصير في عندي اكسبيراتوري سترايدور مش انسبيراتوري زي في الاكسترا ثوراسيك ايروي؟ هلا احنا في الاكسبيريشن حكينا السالب 7.5 اللي صارت بترجع، اللي كانت في الانترا بلورال هنا، تمام، ترجع -5، والسالب 1 اللي هان بتصير ايش؟ -1. -1 مش مقدار الضغط اللي جوا، -1 هو فرق اللي جوا عن اللي برا، عن الاتموسفير، عن الهواء اللي برا. فهنا ايش؟ فهنا حندفع اللي هو الهواء من جوا لبرا، نطلعه، نعمل اللي هو الزفير. طب انا عندي هنا اوبستراكشن، عندي ناروينج، تمام، فانا مش عارف ادفع الهواء منيح حان، فبروح بدفع مين؟ بدفع الايرويز، بعملها كولابس على وين؟ على الاوبستراكشن اللي صار. فهذا اللي بيعمل السترايدور في intrathoractic airway obstruction، وهذا اللي بنحكي عنه مفهوم دايناميك. يعني في انتوا لو في حاجه في الريس اسمها دايناميك airway obstruction، لو ترجعوا للمراجع في حاجه اسمها دايناميك airway obstruction، هذا هو المقصود في الدايناميك airway obstruction. تمام، هلا اخر شغله، هذه الصوره طبعا هي ملخص للي شرحناه توي، السترايدور. في عندنا حاجه اسمها بايفيزيك سترايدور. البايفيزيك سترايدور يعني الاوبستراكشن على مستوى الجلوتس، هنا الاوبستراكشن، تمام، فبصير السترايدور مسموعة جوا في الانسبيريشن ومسموعة لبرا في الاكسبيريشن. تمام، اتمنى الامور يعني تكون هيك واضحة جدا لكم. هلا البلورال فريكشن رب برضو فيلكرو لايك زي كده،
يعني حكينا الفاين كراكلز والبلورال فريكشن راب صوتهم شبه هذا، فريكشن راب. انا صراحة ما عمريش سمعت فريكشن راب، لكن هيك بيكون صوته هو. تمام. هلا المافلد او الابسنت بريث ساوندز حكينا متى بيكونوا مافلد، لما يكون في حاجز ما بين اللنج واللي برا، يعني مشكلة في البلورا، او اللنج نفسها بعبرش فيها هواء مثلا. تمام. هلا احنا حكينا عن نورمال ساوندز، حكينا على الادد ساوندز، هلا نحكي على ترانزميتد ساوندز. الترانزميتد ساوندز اذا بتتذكروا تو لما حكينا في التكتايل فريمتس، لما اللي هو التكتايل يعني لمس، بحط ايدي على صدر المريض وبحس الاهتزازات. هنا بدل ما احسها بدي اسمعها، يعني بقول للمريض احكي صوت معين وبدي اسمعه بالايش، بالسماعه تبعتي. وحيختلف الاشي بناء هل الاشي ماشي في اشي صلب او في اشي سائل او في الهواء اللي هو الطبيعي. طبعا في الصلب انتقاله احسن فحنلاقيه increased. تمام. يعني باختصار البرونكوفوني نورمال ان نورمال. تمام. وديمينشد في كل الريسبيراتوري ديزيزز ما عدا ثلاثة: كونسوليديشن، كولابس، كافيتي. هذه الثلاثة سي هي اللي حتزود لي الترانسميشن. هذه اللي ايش اللي عملت لي في سوليد او فلويد كومبوننت جوا، زود لي انتقال الصوت، فحسن لي، عمل لي انهانسمنت للترانسميشن، حسمع ال 99 او ال 44 اكثر بالسماعه. الايجوفوني انا بقول للمريض احكي اي، الاي بسمعها اي، وهذا برضه لما يكون في عندي كونسوليديشن برضه زي في اللوبر نمونيا مثلا. هلا الويسبرد بيكتورولوكي بحكي للمريض اهمس 99 او 44 وانا حاط السماعه، هذا يدوبه مسموع. تمام. لكن لما يكون في كونسوليديشن حيزيد، نفس فكرة البرونكوفوني والله. بس الويسبرد بكتورولوكي بقول له اهمس، هنا بقول له احكي بصوت عادي، وعلى الحالتين حيزيد اللي انا سامعه، سواء حكى هيك او هيك حسمعه بزيادة. لو كان ويسبرينج حسمعه طبيعي، ولو كان طبيعي حسمعه عالي. يعني لو هو حكاها 99 حسمعها اعلى من عالية، اذا حكاها 99 برضو حسمعها عالية. هاي الفكرة. تمام. أتمنى الأمور هيك تكون واضحة بخصوص الريسبيراتوري إكزام، ويعني تكون التفاصيل كلها هيك نقدر نفهم ليش إحنا بنعمل كل حاجة من الشغلات اللي بنعملها في الإكزامينيشن. يعطيكم العافية، وإذا في أي سؤال ابعتولي.